سلام جايز كمل لكم دحين ديكم أرزق لكم سلامكم بزحزح لي دحينكم تكون بعد من تسأي أنا دحين أجزاء مسجن لما أنتم كم تلمون بحدش ميوزك رياكشن فيديو هم يسمى مثلنا لا لما أنت بحد خلنا رياكشن جورو ناي أبي كفلهم أي تفرنا نزل ميوزيكيو سو بحد خلنا رياكشن جورو لايك شير سبسكرايب وقال في ترسعوا نخيل نفس الفيديو بأرمانا يوتيوب channel يتلاقون يا I think Armana Entertainment. أجمع مرة كارجة زي ini دحر I don't know مو تهيد مر أجمع مرة رجع زي دحر موسيقى يمثل. عبعزوي كدكس كدسي عبحلم يبقى ديال أخي عبيوي عرفت يا واو دمسي أمين أرنو تايكم تلصقكم بعي حرفي زجرن دمسي يا مريم زي كنر بس زجرن دمسي لو أبيله صلوتي كوازي فريقي عادينا تحرم بذخال كما يلاقين تصلاكالكي أبرحو قيكون كنزلخي عبيتي ببيو سفراخي أوكي إنجينا برا نتحبونا زينا نقصي لجايز لا لا ليلي نافقو دعامو زلو سأحجر قدري إني قناي مو قايمين الموسيقى قمروزون لبعت لقلي نالا في إيدن تحانتت بقى تايكولو لسكايس ماريانا شفتو وصدا موري أربس زمان حريفة شفتو وصدا ينيو ولا أدجسمنت كلر قال من بتعمي حرك مستبلاك ترجعنا مستسفاتنا حملوا كابينة أنا خامس أتعنا مكينة أدجسمنت زغير حريفيني أما أقولتنا كوينو تقمت وحبون امنتن السقرو كمرت لبنايو أيرتا دي تسر الكليب فوتو تاتالي وأيرتا دي تسر كم تسرح أو كومنت تحته مسهر متلبين سم كزل علو أي لعلي موز مزمور يدقاقمون تغاج تمركت شو تقوى هذا برادر نار أنا أرى بسمة إنا شعيد والفتم زي منه هاي تفلالنا بس كبير ما بايزه ندرس كوندي لما كنا مريوا كيف زلوا مش حكي بتعمين عيدة سلنا مالتي زحر ما نزوت لا نجيب حي واو اي دري وضعه لوك برادر لوك شو تبغى تدرى تملكت بقى لا شو تبغى تدرى إزات نبلل مارموس عندنا بس ما ولا لسه سايكن عمر تقبل انه ويني بتطبقي عم بكذب لكي منني كوخبي امنو كوخبو ما كان المنفس ابقونا يا لخي لا اي بقى رجز حريف موسيقى بقى خمزي نايفور بقى نايفور موسيقى خمزهم بقى رجز حريف نقول نقدر هو بحال خلوق ليس تفلي ترى واو نادي حرمان نقصات مري وديتهم كيف زلوا مش اديتهم بايما انا نقصات مرنقيه تعمل نقصات زفوتو سوات حدا انا ما انت بتاع حرف نقصات زلوا ده ما بحال خلوق ليس تتلالم هاي تفرالنا هو هيكون أي تفلالنا
انت كوينينا نفلي بحسب تاخينا ينتفل عليه አይተፈላለና አይተፈላለና ይተፈልም ዝበለ በሐሳብ አለና ተላቂና ፈለ يحلي اللي طرح خيت الجس نقل لي مالتي قل لي اي ابور سينسه دراري لكم خير يزنو تقبل ويني بتناطركي ستيا بلني ام زبلكي امنني كخدي تراتريو مارام كواليتي نايس فيديو ريو اتش دي هندينا اتش دي هم ሆነ ማለት በቃ حريف እንትን ያቀራጣ ይሹ ተወሰደ አይ ከለር አድጀስትመንቲንግ ወይ ረበስማ وترم ساير باكل አሁን ተውሬው ምን تعرف ده ነገር እንደዚህ ابغون يا لذي لا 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 او تراي لبنا اي رحم به بحال خلوك اندي زي تفلي تراي نفسنا بحال خلوك به هذا خلوك اندي زي تطلالمي بنام عرب كيف فكر لي بوتها وقت بكيف فصور اصحيتها تراب طابت كيف فكر لي بوتها برهانك بكيف فوز الزلعم كوتا ايتفلالنا ايتفلالنا انت كوي انا نفلال وش انا نفله بحسب لنا طلعنا فله ايتفلالنا طلعنا فلال بحسب لنا طلعنا فله በቃ حرف ሙዚቃ ምንም ዘይወጥ ማርያምን አቤል ኩፍለ በቃ ዝገርም ስራ ወድነ ፒስ አቤል ኩፍለ በተጋጣሚ ሙዚቃ ከሄድነው ከሐልፈ ይደን ወድነ በጣም ዝገርም ስራ ዝገርም ግጥም ዝገርም ክሊፕ ዝገርም ቢት ነው ሙዚቃ በጣም ተመችነለና አይን አሁን ተመችኩም ነው ተመችኩም አውኩም ይጻፍ ላይ ሬት ወሮ انا بوغاني 10 هو يلهو سو ساعه ስለጽናኹም በጣም የዘመስክኖም ቀጣይ ናይነን ቪዲዮ በሓደ ኮነ ሪአክሽን ንግበር አው ኮሜንት ጻሓፉ ለይኹም ይሞችኹም ፒስ